رمضان كريم علينا وعليك. رمضان كريم عليك وعلى اهلك. شو اخبارك؟ الله يحفظك. الله يسلمك. من ويانا نتعرف حضرتك؟ علي احمد من بغداد. علي احمد من بغداد، من يا منطقة؟ مدينة الصدر. يا هلا ومية هلا. علاوي؟ عيوني علاوي. علاوي يا علاوي يا علاوي يا علاوي يا علاوي يا علاوي، ارباح وياي اليوم يا علاوي. يلا شلونك حبيبي؟ هلا هلا ابو حسين، البيت بيتك علاوي. فدوى قلبك، فدوى قلبك حبيبي قلب. اقول راح يقول يا ولد. ايه راح يقول. ايه وين؟ بالتخم. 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 وين بالتخم الابيض؟ بالتخم الابيض. هو بعد هو بالتخم. قاعد شيت بالغميج بالتخم الابيض؟ بكيفك انت بعد. يلا يا الله. وين بعد؟ ماكو ماكو بالتخم الابيض. علاوي سيوفي. علاوي علاوي منو؟ اسمك علاوي مو؟ سيوفي بالشباك. بالشباك علاوي. ماكو بالشباك علاوي. وداعا الى اللقاء. بعد انت ومروتك سيوفي. ما عندي مروه اليوم. طق شيلات بباب البيت. صار لنا يوم ندق عليك سيوفي. نفتح ساحة وننطر موت. ماكو اليوم سيوفي. علاوي ماكو في مالا. علاوي ادري بك هاي حبيبي ومش ما صبغ اصلي والله، بس انا ما ينطلي علي. ما ينطلي علي اليوم علاوي الصبغ. اليوم انا فحيدا فريدا. زين ما اقدر اليوم صار من تمرك. نفسيتي تعبانة علاوي ما اقدر، ما اربح اليوم. لا لا اسم الله على نفسيتك حبيبي القلب. الله يسلمك. لا شاق وياك علاوي، بس يعني اعطيتك فرصتين ثلاثة. زين يا شو اسوي لك بعد؟ احنا نعطي مجال لغيركم شوي يغير، okay نغير قرفه. خابر اتصال ثاني نساعدك ان شاء الله علاوي حبيب القلب. تحياتي لك. تحياتي. نفتح ساحة إيه. وننطر موت، نقول له نشيلك لو وطيت.